السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم احبابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بخير. وحشتوني جدا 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 من الفيديو اللي فات. لو انت اول مرة تشوفيني، انا ايمان ماهر، فضلا وليس امرا. يا ريت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد. هتشوفي حاجات حلوة جدا، روتينات واكلات وتنظيمات وروتينات وميزانيات. هتشوفي حاجات حلوة قوي وحاجات مشجعة ومحفزة جدا. وربنا يكرمنا ويكرمكم يا رب. ويلا دعموني بقى ودوسوا لايك حلو كده عشان الفيديو يظهر لكل الناس يا رب، والقناة تتفعل بدعمكم. وشكرا بكل الناس اللي دخلوا في القناة جديد، وشكرا طبعا قبليهم للناس اللي موجودة وعلى طول متابعيني. واحب ارحب بكل اللي دخلوا جداد في القناة، منورين القناة وكبرتوها وزودتوها. والقناة حلوت بيكوا وليكوا. النهاردة هنعمل ايه؟ هنعمل اكلة شعبية بس يعني اغلبية الناس كلها بتحبها. هنعمل ممبار وكوارع وفتة وحاجات القمر دي. بصوا، دي حلة بريستو، الله يرحمها. يعني انا واخداها من حماتي، الله يرحمها ويغفر لها يا رب. ف دي حله بريستو. طبعا انتوا عارفين الكوارع بتاخد وقت كبير قوي على النار، فطبعا حله الضغط دي بتسرع مده التسويه بتاعت الحاجه اكتر. سواء لحمه هتاخد وقت في المده، سواء لحمه بتاخد وقت، ولا حاجه كوارع، الحاجات دي كلها طبعا انتوا عارفين هي بتاخد وقت. المهم، عشان ما نخرجش عن الكلام الاول، ديت كوارع رجل واحده جايباها من عند الجزار. طبعا هو غسلها ومنضفها، وانا غسلتها تاني ونضفتها كويس قوي. ونقعتها في ميه وليمون وكل حاجه. طبعا اتظبطت تظبيطه محترمه. طبعا الحاجات دي انتوا عارفين لازم نغسلها كويس قوي. حطيت بقى فيها ايه في الشوربه بتاعتها؟ حطيت بصلايه متقطعه 4 وطماطمايه وفلفل وجزرايه لو متوافر وبس. وتحطي بقى الميه بتاعتها. لو في حله البريستو، لو حله الضغط، لو هتعملي في حله الضغط، تحطي التوابل بتاعتك، الورق اللورا، وتحطي الفلفل الاسود وتوابل شوربه وكل التوابل اللي احنا بنحطها دي كلها بس. وتروحي قافله حله الضغط عليها وشكرا، انت كده نسيتيها وريحتي دماغك وحطيتيها على النار. لو هنعملها في حله عاديه مش في حله بريستو، هنشوحها الاول على النار حبه حلوين مع التوابل والخضار وكده. وبعد كده نبقى نحط عليها الميه السخنه. تمام، ركزوا كويس في النقطه دي. اما بقى دلوقتي ده الممبار. طبعا جبت كيلو ممبار، الست كده كده كانت مغسلاه ومنضفاه عند الجزار. بس طبعا انا جبته ونقعته في ميه وليمون وملح وغسلته كويس قوي وشطفته تاني واحده واحده وكده. طبعا الحاجات دي احنا بنقعد نغسل فيها مرتين ثلاثه لحد ما نبقى احنا مطمنين جدا من نظافه الحاجه. بس عملت ايه بقى؟ طبعا فرمت الكيلو. انا بحب اعمل الحاجه يعني بزياده، عشان انا ما بحبش اخلي الرز كتير قوي في المحاشي كلها عامه، عشان بيبقى صحي اكتر. تمام. بس فعملت كيلو ممبار، عليه كيلو ولا كيلو ونص بصل، فرمتهم كويس قوي. وخضرة، حزمتين شبت، حزمتين بقدونس، حزمتين كزبرة، من كل حاجة حزمتين. ده مقدار الكيلو. تمام يا حبايبي. بس وعليهم كيلو او كيلو وربع طماطم برضو. بس انا مش ولا بشرته ولا ضربته في الخلاط. انا نضفتها ورحت حطها في الكبه، اتفرمت فرمتين. الكبه ما بتعصرش وما بتقطعش، الكبه بتفرم كده، بتخليها محبحبه، بتبقى حلوه قوي. تمام. وحطيت عليهم حوالي 4 كوبايات رز او 3 كوبايات رز على كميه الكيلو. فده كان يعني 3 كوبايات رز تقريبا، عاملين حوالي نص كيلو رز. فطبعا نص كيلو مع كمية الخضار فكانت حلوة جدا، مخليه الموضوع فيه هيلسي وصحي اكتر. عشان الرز والحاجات اللي يقعد يقولك ده الممبار بيتخن، ده الكرنب بيتخن، ده البتنجان بيتخن، ده المحشي بيتخن، جميع انواع المحاشي بيتخن. لما بتعمليها بالطريقة دي بتكتري فيها الخضار، بتاكلي خضار كويس، بتبقى مفيدة اكتر لجسمك، وفي نفس الوقت ما بتاكليش كمية رز كبيرة قوي. وفي نفس الوقت الرز احنا مش عارفين نلاقيه اصلا في مصر يعني، فربنا يسترها علينا. المهم، حطيتي بقى التوابل ايه؟ حطيت حبه فلفل اسود محترمين، حبه كزبره، حبه بابريكا، حبه شطه، حبه ملح، حبه اللهم صل على النبي. كل توابلك بقى، توابل اللحوم، كله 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 حطيتهم على بعض. وحبه ومعلقه نعناع ناشف مفروم اللي انا حطيتها الاخيره دي. حلو. وحبه توم باودر، عايزه تحطي توم صحيح تقطعيه تحطيه حطيه، مفيش مشكله. بس كل التوابل اللي عندك كلها، حبه كزبره اهو، يعني حسب الكميه. انا بقولك انا حطيت معلقه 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 من كل حاجه. اللي زودتها شويه الشطه عشان احنا بنحب الممبار مشطشط شويه، واللي زودته شويه الفلفل الاسود والشطه، دول اللي حطيت من كل واحد فيهم حوالي 3 معالق، اللي هي المعلقه الصغيره دي. لكن الباقي كله هو معلقه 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 من كله. حلو. بس حطيت عليهم بعد كده نص كوبايه زيت، وقلبي بقى كويس قوي. كله كله كله. انت لما المنظر يتقلب هتشوفي المنظر، هتقولي ايه ده يعني انا مش شايفه رز، ده الرز قليل. انا بحب اخلي المحاشي بتاعتي كلها
بلا استثناء ايا كان نوع المحشي ايه. الخضار والبصل فيه كتير، يعني الطماطم والخضرة والبصل كتير. ليه؟ عشان خاطر هيلسي وصحي اكتر، صدقيني، والطعم بيختلف والله العظيم. قاعد ما تاكليه مكدوس رز، يعني انا بالنسبه لي، وفي رز برضو بتاكلي رز وبتستطعميه، بس انا بالنسبه لي كده معقول. الرز فيه نسبه النسبه يعني متناسبه مع بعض، في تناسب ما بين الرز والخضار مع بعض. حلو. وطبعا السبايسي دي حسب ما انت بتحبيها قد ايه. بصوا كده، الفلفل الاحمر ده مش فلفل، الاحمر دي طماطم. بصوا الكبه بتخلي الطماطم عامله ازاي لما بتتعمل في الكبه. عفوا. لما بتعمليها في الكبه بتبقى محبحبه كده، مش بتتقطع، يعني مش بتتفرم، مش بتتعصر. فاهمين قصدي ايه؟ بس قطعي بقى الممبار حسب ما انت بتحبي حجمه قد ايه. يعني وخلي بالك برضو وانت بتقطعي ان هو بيكش، يعني الممبار في السلق وفي السوا بيصغر حجمه، بيقل شويه. حلو. فقطعي الممبار قطعيه الشرايح او الحجم الصوابع اللي انت عايزاها. فاهمه قصدي؟ بس وانت بتقطعي الحجم راعي ان هو بيكش في الميه. بس وانت كل ما بتحشي كده تبططي، يعني تدخلي جوه تبططي. انا ما بحبوش مكدوس، يعني انا بحبه معقول يبقى مبطط كده ومفرود، عشان لما بيستوي يبقى حلو كده، ما تبقاش بتاكلي تقطميه وتلاقيه يعني ما تعرفيش تندغي القطمه كده من كتر ما هو رز وحاجات كتير في بقك كده. لا، بتبقى هين كده لذيذه والله، طعمه خفيف ولايت ومفيد ولذيذ قوي. بصي كده، بططي بططي على طول. انا بحب بطاطا لان انت مجرد ما بتحطيه في الميه السخنه بيروح يعني يلولو على طول ويتنفخ كده. بس شفتوا المنظر؟ بصوا الرفع اللي بقولكوا عليه من بطاطيه، تبطاطيه يبقى في الرفع ده. بس هخلص بقى الكميه كلها وارجع لكم، عشان اكيد مش هقعد احشيه معاكم كلكم كله كده. دلوقتي بقى انا بعد ما حشيته طبعا اتبقى حبه ميه مطرح الخضار، اللي هي الميه اللي بتنزل من الطماطم والبصل وكده. حطيت ميه تغلي على النار، وحطيت الميه اللي اتبقت كلها منها فيه بالتوابل بتاعتها. الميه اللي هي نزلت مطرح الرز والبصل والطماطم والفلفل والكلام ده كله، حطيتهم فيه. وحطيت معاهم ورقتين لورا، بس كده. ده اللي انا حطيته في شوربه الممبار، في الميه بتاعه السلق بتاعتها. وابتدي بقى انزل بقطعه قطعه، ما تنزليش بيهم مره واحده. ابتدي كده رحلي قطعه قطعه عن ايدك، عشان يعني يبقى نازل مفرفط كده وحلو. طبعا انتوا كلكم اساتذه، يعني انا مش بعلم حد، انا بس مجرد يعني بتعلم منكم كمان. لو في انا حاجه عملتها غلط قولوا لي في التعليقات انت عملتي ايه. ولو انت لغايه دلوقتي بتشوفي الفيديو ما دوستيش لايك، اجري دوسي لايك بسرعه، صلي على النبي في اول تعليق ليكي، وقولي لي رايك ايه في الفيديو في القناه بتاعتنا. بس بس كده. هو بصوا المنظر بقى يبتدي يتنفخ كده، مجرد ما يتحط في الميه يكش، يقعد يقرب من بعضه شويه ويروح منفوخ. بصوا ابتدي بقى يتنفخ اهو، المنظر ده بتاعه قمر يا اخوانا، قمر بالهنا على قلبنا وبالهنا على اللي هيعمل وياكل. بالهنا. دي كانت اكله راس السنه، مش قادره اقول لكم ان كانت اكله جباره ازاي. انا عن نفسي ما باكلش كوارع، بس انا باكل ممبار، فعملتها. بصوا الممبار بعد ما طلع بقى عامل ازاي، بصوا الحلاوه والجمال. طبعا صفيته، طبعا الحله هي تتصفى عليها خالص. ادي المنظر. بصوا الحلاوه بقى والجمال والطعامه، وحجمه حلو والله جدا. انا بالنسبه لي حجمه ممتاز. طبعا الكوارع استوت في حله البريستو، بتقعد ساعه تقريبا بالكتير قوي. استوت كويس قوي، ورحت مطلعها بقى من الحله وصفيتها في مصفى بس، وبردت. فانا هعملها في طاجن في الفرن، حطها في البايركس كده، ورحت حاطه في الفرن حبه صلصه على النار. حبه صلصه الاول، حطيت حبه زيت وعليهم معلقه توم وشوحتهم ببعض، وبعد كده رحت نازله بحبه خل وعليهم صلصه، ومعلقه فاين فوز وحبه فلفل اسود وحبه كزبره وحبه ملح، وقلبتهم كويس قوي. هي الصلصه دي بس. ان انا دقتها لقيت الملح مش زياده، فزودت ملح دلوقتي معاك، وزودت حبه فلفل اسود. بس كده. رحت هقلب كويس قوي قوي قوي، وهحط بقى حبه عليها على وش الصينيه. بصوا تقلها، انا بقول لكم تقلها مش خفيفه. هترصي بقى الصينيه عادي جدا. حبه الكوارع اللي عندك دي ما شاء الله رجلي كوارع، هترصي الصينيه بقى زي ما انت عايزه كده، وتنزلي عليها بالصلصه. وفي طريقه تانية ان انت ممكن تعملي الطريقه دي وتعملي طاجن بقى كامل، بس انا طبعا كنت عاملاها يعني كده بس عشان ما كانتش هتتاكل بقى بطاطس والكلام ده. ممكن تعملي طاجن كوارع وتحطي من تحت شرايح بطاطس وشرايح طماطم وشرايح فلفل، وتروحي رصه الرصه دي كلها، وتحطي بقى الصلصه عليهم من فوق، وتزوديها ميه وتدخليهم الفرن. فانا كنت حابه ان دي تبقى خفيفه كده وسريعه، ما تبقاش فيها الغلبه التانية كتير، لان ما كانش كده كده حد هياكل البطاطس والفلفل دي، عشان انا ما باكلش كوارع اوريدي، مش هاكل الحاجه اللي تحتيها.
بس الطاسه بقى بتاعتك، وانزلي بحبه زيت كده نضاف وتحمير. انا عندي ازمه في تحمير الممبار يا حبايبي عشان انا بتلسوع، يعني كلنا عارفين ان الممبار بيطلع زيت قد ايه. بس فحمرت الممبار بقى كده وكان حلو جدا طعمه، هيعجبكم قوي، وجربوا الاكله دي وبالطريقه دي. جربوا طريقه الممبار بالذات بالطريقه دي، تعجبكم قوي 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 قوي، وخفيفه ولايت وسهله. ودي كانت اكلتنا النهارده في يوم راس السنه مع التورتايه اللي انتوا شفتوها في الفيديو اللي فات. وده كان يوم راس السنه طبعا مع حبه حلويات وحاجات. كل سنه وانتم طيبين. ولو انت شفتي الفيديو لغايه دلوقتي ما دوستيش لايك، يا ريت تدوسي لايك وتكتبي لي تعليق حلو زي وزيك يا رب. ولكن مثل في كل دعوه تدعيها لي. واشوفك على خير ان شاء الله الفيديو اللي جاي، وهتوحشوني جدا جدا جدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.